مجموعة من الأصدقاء بيروحوا جزيرة مهجورة في مهمة سرية لإنقاذ بنت مفقودة، ولما بيروحوا هناك بيكتشفوا إنهم بيحاربوا شر مجهول. خليكم معانا وتابعوا أحداث الفيلم المشوق. بيبدأ فيلمنا وإحنا بنشوف كول وهو قاعد في طيارة مروحية وبيحاول يتواصل مع باقي أصدقائه عن طريق اللاسلكي، لكن للأسف ما بيكونش فيه أي رد على اتصاله، وبينزل علشان يتفقد المكان. وفجأة بيلاقي شخص جاي بيجري وشكله بيبقى هربان من حاجة، وبيكون راسه مصابة ومتضررة بشكل كبير، لكن ما بيقدرش يستحمل وبيقع وبيفقد حياته في الحال. وفي الوقت ده بيبان على كل الخوف وبيرجع للطيارة وبياخد المسدس بتاعه، وأثناء ما بيكون ماشي بيلاحظ حاجة غريبة، إنه بيلاقي نفس نوع المسدس اللي في إيده مرمي على الأرض. وفجأة بيشوف وحش ضخم وقضى على حياته في الحال، وبنلاحظ إن الوحش ده لابس نفس الهدوم اللي بيكون كل لابسها. وبعد كده بنلاقي شيء مجهول بيقدر انه يحرك الطياره، لكنها بتنفجر بعد الاقلاع مباشره. وبنروح لتشيس وبيكون في حاله تشويش، وبنلاحظ انه بينزف من الانف، وبنعرف ان حصلت مشاجره بينه وبين رجال تانيين في حانه للكحول. وبيلاقي عربيه وقفت قدامه وبتنزل منها واحده وبيكون اسمها اديسون، وبتبقى عارفاه كويس، لكن تشيس ما بيكونش فاكرها، فبتطلب منه انه يركب معاها العربيه. وبنشوف اديسون بيسال تشيس انه لو عارفها، لكنه بياكد لها انه بالفعل مش فاكرها نهائي. وبتعرفه انه كان مجند في شركه للعمليات الخاصة من وهو عنده 18 سنة، والشركة دي مسحت كل حاجة عنده من السجلات علشان لو مات محدش يعرف عنه حاجة. لكن تشيس بيعرفها انه مش مصدقها، فبتطلب منه انه ينضم لفريقها علشان ينقذوا بنت فقدت في جزيرة مقابل مبلغ مالي ضخم، وعرفته انها هتعدي عليه الصبح بالعربية لو وافق يروح معاها بدون نقاش. وبنلاقي اديسون قدرت انها تكون فريق من اكفأ رجال العمليات الخاصة، وبتيجي تعرفهم المهمة انهم هيروحوا الجزيرة دي علشان ينقذوا بنت مخطوفة هناك. وبتبدأ تشرح لهم الخطة انهم هيكونوا فريقين وهيدوروا في اماكن مختلفة، واول ما المهمة ما تخلص هيتقابلوا في المكان اللي التقوا فيه. وبنشوف الفريق وبيكونوا بالفعل وصلوا للجزيرة، وبيبتدوا انهم يدوروا على اثار اي شيء او اي خيط يمشي وراه. واثناء ما اديسون بتبقى ماشيه بتلاقي شخص متوفي بطريقه وحشيه جدا، فبتنادي للفريق بتاعها، ولما بيجوا بيعرفوا انهم بيواجهوا شيء مجهول. واديسون بتلاحظ على تكس انه بيكتب حاجات في اجنده معاه، ولما بتساله بيعرفها انها مذكراته. فتشيس بيقلق وبيسالها عن الخطر اللي في الجزيره دي، لكن اديسون ما بتكونش عارفه اي حاجه، وبتفهمه انهم لازم ينفذوا مهمتهم ويخرجوا من المكان ده كاملين. وبنروح لروس، واول ما بيشوف البحر بيرجع لذكريات مشوشه بانه في الميه وبيتلفت حواليه. وبنشوف اديسون وفريقها واثناء ما بيكونوا ماشيين بيكتشفوا مخيم، واول ما بيدخلوا بيلاقوا جثه بيكون شكلها غريب جدا وريحه بتكون بشعه. وبيلاحظ وجود لابتوب متوصل باجهزه تواصل باللاسلكي، وتكس بيعرف تشيس انه لقى ساعه في ايد الجثه اللي شافوها، والغريب هنا انها تشبه الساعه بتاعته بالظبط. وبيبان ان الجميع بيكونوا في حاله من التوتر. وبنرجع للمشهد اللي بدأنا به الفيلم بموت كول على ايد الوحش، واثناء ما بيكون روس وفريقه ماشيين بيلاحظوا وجود دخان وبيبدأوا يدوروا على المصدر. وبنشوف تكس وتشيس وهما بيدوروا على مصدر الحركه اللي جاي من الزرع، وبيطلع واحد كان تايه وبيعرفهم ان كان مع فريقه وتاهوا كلهم من بعض. واديسون بيسأله عن ستايسي البنت المفقودة، فبيطلب منهم انهم يجوا وراه، وبيروح وبيوريهم واحدة مقتولة. فاديسون بتقترح عليهم انهم يباتوا في المخيم وفي الصبح يتقابلوا عند النقطة اللي وصلوا فيها للجزيرة. وبيجي الليل وبتبقى اديسون قاعدة مع تشيس وبتسأله سر كره الروس، فبيعرفها انهم اشتغلوا مع بعض قبل كده، لكنه للأسف مش فاكر اي حاجة تانية غير شوية ذكريات مشوشة مش اكتر. وفجأة بيدخل الرجل اللي تبع البعثة وبيفجر مفاجأة انه لقى اجندة فيها مذكرات بخط ديكس، وديكس بيكون معاه اجندة تانية وبيكتب فيها مذكراته. فازاي نفس المذكرات بتكون معاهم هما الاتنين، مع العلم ان الخط اللي في الاجندتين بيكون خط ديكس، وهو بيكون اول مرة يجي الجزيرة، والكل بيكون في حالة من الذهول والصمت المفاجئ. وبنروح لروس وفريقه، واثناء ما بيكونوا بيتكلموا بيسمعوا صوت غريب بيجي من اماكن مختلفة، وبيكتشفوا انهم بيواجهوا شيء غير بشري. ومرة واحدة تاج بيتسحب من وسطهم وبيتشد من رجله، لكنه بيقدر انه يمسك في شجرة وبيقاوم السحب اللي حصل له، وبيقف للحظة علشان يستوعب اللي حصل. لكن بيلاقي كائن ضخم غريب واقف قدامه، وروس بيقدر انه يقتل وحش وبينقذ تاج. وبنشوف سيد وبيكون ماسك المسدس وفي وضع الاستعداد لاي شيء مفاجئ، وللاسف بيلاقي الوحش وراه وبيقضي على سيد في الحال. وبنرجع لفريق اديسون، والباحث بيقترح عليهم انهم يقروا المذكرات اللي لقوها، فاديسون بتشترط عليه قبل قرايتها ما يقولش لاي حد عن اللي قراه. فالباحث بيأكد لها ان كل اللي في باله يعرفوا ايه اللي في المذكرات علشان ما يحصلوش زي اللي حصل لاصحابه ويقدروا يخرجوا من الجزيره. وبنلاقي ديكس وهو في الجزيره
لقى كارنيه مرمي لستايسي وبتكون للبنت المفقودة اللي بيدوروا عليها، والكل في المخيم بيسمعوا صوت فبيخرجوا، والمفاجأة هنا انهم بيلاقوا ستايسي، واديسون هنا بتحاول تفهم منها ايه اللي حصل لها بالظبط، لكن ستايسي بتكون في حالة صدمة وما بتردش عليهم، بس بيجي في ذهنها شكل الوحش اول ما شافته. وبنرجع لروس وتاج وبيكتشفوا مخيم وبيكون فيه لابتوب وجهاز لاسلكي، وروس بيجرب الجهاز وبيحاول يتواصل مع اي حد سامعه، وبالفعل اديسون بتسمعه وبتعرفوا انهم لقوا ستايسي، فروس وتاج بيستريحوا وبيحسوا انهم خلاص هيمشوا من الجزيرة دي اخيرا، ودلوقتي بتكون مهمتهم ازاي يقدروا يهربوا. وبنروح لديكس وبيحاول يطمن ستايسي ان كل شيء هيرجع افضل، فستايسي بتحكي له انهم وصلوا المكان ده من 3 ايام وتاكدوا انهم استحاله يخرجوا منه، لان الناس اللي كانوا معاهم بدأوا يحسوا باعراض مرض، مره واحده اتحولوا لكائن غريب اشبه بالوحش، وساعتها هربت وحاولت تستخبى منهم على قد ما تقدر. وبنرجع لروس وهو بيكلم اديسون وبيعرفها انه هياخد جهاز اللاسلكي معاه ويحاول يتواصل مع الجهه اللي بعتتهم، وبنشوف الباحث وهو بيعرف اديسون ان في حاجات مهمه جدا في مذكرات بتاعه ديكس، فاديسون ما بتبقاش فاهمه بيتكلم عن ايه، فبيفتح المذكره وبيعرفها ان الجزيره فيها ثقوب بيقدر الاشخاص انهم يدخلوا فيها من غير ما يخرجوا، بمعنى ان كل واحد منهم ليه نسخه كانت في الجزيره دي، وده بيفسر السبب اللي ديكس شاف نفس الساعه بتاعته في ايد الرجل المتوفي. وكمان الباحث عرفهم المذكره اللي بتكون في ايده خير دليل على الكلام. وبنروح لديكس وبيكون سامع صوت غريب، ولما بيتفقدوا بيلاقي وحش بشع، وصدى الصوت بيوصل لاديسون والفريق اللي في المخيم، وكمان بيوصل لروس وتاج. وبنرجع للباحث وهو بيقرا مذكرات، اكتشف ان الروح الموجوده في الجزيره بتتجسد في شكل كل واحد منهم بس على هيئه وحش، وبنشوف تاج وبيقتل وحش متجسد بنفس شكله وبيبقى عاوز يقضي عليه، وبيحاول روس انه ينقذ تاج، وروس في لحظه بيلاقي نفسه بيهاجم وحش لكنه بيكون نسخه منه حتى بنفس ملابسه. وبنروح لاديسون وتشيس وبيتفاجئوا ان في وحشين بنفس شكل اديسون وتشيس، فبيفقدوا التركيز للحظات لكن بيقدروا انهم يتخلصوا منهم. ومن ناحيه تانية بينجح روس وتاج انهم يتخلصوا من الوحشين اللي بيهاجموهم. وبنرجع لتكس اللي ما بيكونش فاهم حصل ايه وكان بيهاجم مين، وفجأة بيلاقي ستايسي بدأ يظهر عليها أعراض غريبة، وفي لحظة اتحولت لوحش بشع وحاول تكس إنه يهاجمها، لكن للأسف بيفشل في إنقاذ نفسه، وبيجي تشيس علشان ينقذه وبيقدر إنه يقتل الوحش، ولكن للأسف بعد فوات الأوان. وبنروح لروس وبيحاول إنه يتواصل بأي حد عن طريق جهاز اللاسلكي، ولكن للأسف بيكون من غير أي فايدة، وبيبقى تاج قاعد متوتر وخايف جدا وعاوز يعرف من روس حقيقة اللي بيحصل لهم ده. وأخيرا فريق الإنقاذ بيرد على روس وبيعرفوه انهم هيفجروا الجزيره ولازم يخرجوا منها عن طريق اللانش. والغريب هنا انه لما بيقول لهم ان ستايسي عايشه بيكون الرد عليه انها متوفيه، وبيأكدوا عليه ان الجزيره هتنفجر خلال 12 ساعه من الان. وبيجن جنون روس وبيكون مش عارف يعمل ايه لانه بيحس كده انهم خلاص انتهوا. وبنشوف تاج وبيتواصل مع اديسون وبتحكي له على اللي حصل، وهو كمان بيأكد لهم ان لو ما خرجوش من المكان ده باقصى سرعه كلهم هيتحولوا لوحوش. وروس بياخد منه اللاسلكي وبيعترف للجميع انها مش اول مره ليه على الجزيره، والمهمه دي تحديدا بيكون قام بيها قبل كده وكان معاه تشيس. واثناء محاوله هروبهم اكتشف روس ان تشيس فقد الوعي نتيجه اصابه راسه وبيحصل له صدمه، فلما بيفوق ما بيفتكرش اي حاجه حصلت. وبتبقى اديسون عاوزه تعرف منه السبب اللي خلاه ما يقولهاش اي حاجه عن الكلام ده كله قبل ما ييجوا للجزيره، فبيأكد لها انها كانت هتروح المهمه في تلك الحالتين. وبنشوف تاج وهو بيعاتب روس انه ما قالهوش على كل الكلام ده من الاول، لكن بيطلب منه ان في حاله لو ما خرجش من الجزيره يعرف بنته انه بيحبها بجنون. وروس بيكون طيب الاحساس وبيأكدوا انهم يخرجوا من المكان ده مع بعض. وفي اليوم التالي بيستعد روس وتاج انهم يلاقوا مخرج للجزيره. ومن ناحيه تانية تشيس بيحالفوا الحظ وبياخد باله من البحر. وفي الناحيه التانية بيكون روس وتاج محاصرين باتنين من الوحوش، وبيكون خلاص اديسون وتشيس والباحث وصلوا لليخت. والباحث بيكتشف ان البنزين بيكون قليل ومن الوارد جدا انه يخلص قبل ما يوصلوا. وبنشوف روس وتاج ما بيكونوش عارفين يعملوا ايه، خصوصا ان الرصاص خلص من روس وما بيبقاش معاهم اي اسلحه يواجهوا بيها الوحوش، فبيعتمدوا على مواجهه بالايد. وبينتج ان تاج للاسف بيتصاب من وحش، بمعنى انه خلاص بعد دقايق هيتحول. وبيحاول روس انه ينقذه، لكن للاسف بيكون تاج في لحظاته الأخيرة وقبل ما يتوفى بيترجاه إنه يبلغ بنته على الكلام اللي قاله له. ولما روس بيقوم بيتفاجئ بالوحش شبيه ليه وبيكون واقف وراه وبيصاوب المسدس اتجاهه، وبيقدر تشيس إنه يتخلص من الوحش علشان ينقذ روس. فروس بيشكره إنه قدر ينقذ حياته، ولسوء الحظ بيدخل سهم كبير حديدي في جسم روس وبيكون تشيس مصمم إنه ينقذه. وفي الوقت ده بتبدأ عمليات تفجير الجزيرة، وبعد محاولات إقناع كتيرة من روس بيضطر تشيس إنه يسيب الجزيرة ويمشي. ومن ناحية تانية الباحث
الباحث بيتعدى على اديسون بالضرب على راسها علشان يقدر يهرب باليخت، وبالفعل بيفك الحبل المربوط في الشجرة وبيكون متوصل باليخت وبيبدأ يتحرك، وبنلاحظ انه بيحس بتوعك، وبنشوف تشيس وهو بيحاول يلحق اليخت وبيقدر يمسك الحبل اللي مربوط في اليخت. ولما بتشوف اديسون بتكتشف انه في عرض البحر وما بتكونش مستوعبة ايه اللي حصل، وبتبدأ تظهر اعراض التحول على الباحث، وبالفعل بيتم التحول بالكامل. وبيكون في الوقت ده تشيس قدر يطلع على اليخت وبيحاول يتخلص منه، وبيبقى الباحث عاوز يقضي على اديسون، لكن تشيس بيتخلص منه برصاصة في دماغه. وبيبص تشيس على الجزيرة بكل حزن لانهم بيكونوا فقدوا فيها زمايلهم. وبنلاقي بعد شوية اديسون بتلاقي نفسها في البحر، وتشيس بيكون عايم على وش الميه وبيبقى فاقد الوعي، ولما بيفوق ما بيفتكرش ايه اللي حصل ولا بيفتكر اديسون، والكرة بتعيد نفسها من تاني وبتسيبه وبتغطس لان بيكون في مركب بتقرب عليهم من بعيد. ولما بتتاكد ان تم العثور عليه من الراجل اللي على المركب خلاص بتظهر مرة تانية، وبنرجع لولاية فيلديفيا من تاني، وبتيجي اديسون عشان تطلب من تشيس انه يتعاون معاها في المهمة اللي بعد كده. ولحد هنا بينتهي ملخصنا النهارده.